بعتقد واضح اني ما بركض لو بدها تكون فرصة العمر. بس ب 13 تشرين الثاني نازل اركض ببلوم بانك بيروت ماراثون. أكثر من 42 قضية اجتماعية بتخليك تركض. تسجل اليوم بفروع بنك لبنان والمهجر.